صباح الخير، شلونكم شباب؟ صارنا فترة والله ما ناشرين. امس والله صارت عنده مشكلة. هذا مفتوح منه، تمام. هذا شوفوه، هذا مفتوح منه وطالعات الخمس افراخ. والله شوفون قضن ما بقى بيهن شي، طلعت 5 افراخ وضايعات. سألت الجماعة هنا، سألت قال ما حد لازم طير. رجعنا طبقنا الخانات، ايش نسوي؟ على الاقل طلعنا فرخة. هاي اول خانة تعرفونها الاشعل، وهاي ثاني خانة المعوق. شوفون معوق. خوش ذبنات والله، ذبن بنات خوش يلعبن. هاي يعطيكن لايلون وسلطها هيك عدل حتى المي ما يطيح عليهن. وهذني حتى نطلع لكم الزواجل. هذني سنتين شوفون، هذا عصبي يابش فيك. هاي النثية عمها، شوف النثية عاقلة. ذني بعتنا صغار، شوف وقت ما يردنا بيضا خلي بيضا. ناخذ الصورة هي شوية حلوة، انت هم احلى. لا حتى لا تزعل. يلا نطلع لكم الزواج يا شباب. ايه هاي الزواج يا شباب، شوي النقال ما قضيت عادل. هاي الزواجل يا شباب كثرانة ما شاء الله، صار بيها خش وجبة. عندنا هنا 4 بعد شوي، بس خليك من الجنحن. ها هاي طاير وياهم بصراوي من اخوك ما شفته، هذا منا على هاي الصفحة. فشكرا على المشاهدات الحلوة، يعني هسه هاي اخر 4 فيديوهات كله فوق 1000 مشاهدة. اللي يقولوا ليش ما تنشر يوميا يا شباب؟ ما انشر يوميا حتى شنو؟ مثلا من انشر يوم ويوم حتى الفيديو يصعد ويشوفه ناس. مثلا اذا انشر يوميا يمكن الفيديو يوصل 800 مشاهدة او 400 او 700، بس اذا انشر بين 3 ايام لا يوصل. يلا يلا هذا فصل الصبح، ما انا خاف ما اريد هني يرحن بعيد لانه وياهنا فراخ، خاف يرحن بيهن وبعد ما يزين يقول لك يلا في مال الله. والله كان لو شوي ما نعس كان رحت شوي فكيت المسافة، اصعد منها بكيات واروح افكني بمسافة شوي، نفك نتونس. يرجع خلبي والما يرجع شو نسوي له؟ جو بارد وحلو، ليش ما يرجع؟ لا والله انا ترى فكيتهم وصلت فيهم مسافة يمكن هيك 10 كيلوات. انشرها عن تيك توك، الولد شافوهن. خلي ننزلهن. لا راح اديكهن انا شويه حتى نطلع لكم شويه بصراويات تونس عليهن. طبعا هسه هم طلعت له مصيبه جديده وانا جاي اصورها. يقول الطيور ايش بيها؟ هذا ما يقدر يطير، مريضات. اشوفنا البارحه ما بيهن شيء، طيرتهم بالهواء القوي درون بي. ها بعدين رحت لانها ما بيهن حيل، بعدين رحت لقيت هنا هذا الجنح ماكول طير والله مع الاسف. استغفر الله. نوب الطير الزين اللي عندي يا اخي والله مصيبه. منين طبيت منين؟ ما شو هذا هنا مسدود المكان، مشكلة. طبعا هاي اول مرة تصير حادثة بالزونة والله العظيم. عودان لا يطقنا امراض لا شي لا. استغفر الله. يلا بعدين نسوي. بس منين يعني؟ هذا منها مسدود الباب والله مصيبة. هذا طير، هذا لا اقول هذا ايش بيه. بعد قلت هذا الا مريض الطيور متمرضة. بعدين رحت لقيت واحد هناك ماكول. استغفر الله. يلا شباب راح عن الفيديو والله بعد ضيج ثاني، حتى لو البصراوات ابيحن. هذا الطق عندي الطق. يلا تحياتي.